السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات كويزين ماما حنان. اليوم كنقترح عليكم الفقاص، فقاص بريستيج بالفواكه الجافه ونكهه البيستاش. نبداو على بركه الله بالمقادير. عندي 50 غرام ديال الزبده مذوبه، شركتها مع 50 مليلتر نتاع الزيت، معنا في المجموع يكون 100 مليلتر. معلقه كبيره ديال الحليب ومعلقه ديال الزهر، جوج معالق ديال الزهر، معلقه ديال الحليب، 130 غرام ديال سنيده مع واحد الساشي نتاع الفاني، 3 ديال البيضات. وبالنسبه للطحين عندي هنايا 550 غرام ديال الفرينه ديال الفورس مع واحد الساشيه نتاع خميره الحلوى. غادي نحطو على جنب. هذا الفقاص كنحتاجو ليه الفواكه الجافه. عندي هنايا المشماش يابس مقطع طريفات، 60 غرام ديال المشماش يابس مقطع طريفات، 120 غرام ديال اللوز بالقشره ديالو حمرته شويه في الفران وهرمشته، 60 غرام ديال البيستاش حتى هو حمرته غير شويه في المقله خليته حتى برد عاد هرمشته. هذا العجين ولا هذا الفقاص غادي منين نصايبوا العجين غادي نقسموه على 3 ديال الطريفات. النصف الكبير غادي نكهوه بمعجون البيستاش. الا ما متوفرش عندكم نقدروا نعوضوه غير بقطرات نتاع روح البيستاش والملون الاخضر، ولكن ما نكثروش من روح البيستاش لان يقدر يمرنا العجينه. معلقه ديال بودره الكاكاو. عندي 3 ديال ساشي ديال الفاني هنايا غادي نحتاجهم بلاتي منين نكون نطلق العجين ونرش بالفواكه الجافه غنبقى نرش حتى بالفاني. عندي هنايا لي زامون ديفيلي مع واحد شويه وشويه ديال بيض البيض، غنحتاجهم حتى الرولي الفقاص ديالي باش رولي في هاد لي زامون ديفيلي. ما غنحتاجهمش دابا، غنحطهم على جنب. نبداو على بركه الله بالعجين. غادي ناخذ واحد القصعه غنديروا فيها البيض هو الاول. غادي نحرك البيض ديالي هو الاول، كيف العاده نخدموا باليد. نحرك البيض ديالي هو الاول مزيان. نحل ديك الساشيه نتاع الفاني، نزيدها على سنيده، نزيد سنيده على البيض، نخدم مزيان حتى تحلي شويه ديك السنيده. دائما انا كنصحكم بسنيده رقيقه. منين تستعملوا الحلوى، منين تخدموا الحلوى تستعملوا سنيده رقيقه اللي كتكون رطبه، هي اللي احسن، هي اللي كتذوب لنا في الساع مع البيض وكتذوب لنا في الساع، ما كتجيناش مخشنه. منين طلقت هذا البيض زدت هذا الخليط نتاع الزبده والزيت، نحرك مزيان. نزيد هذه المعلقه ديال الحليب ومعلقه ديال الزهر حتى تجانس لي هاد العناصر كلها مزيان. ونبقى نزيد في الطحين ديالي شويه بشويه. درت هاد المعلقه ديك الساشيه نتاع الخميره درتها مع الطحين، وغنبقى نزيد في الطحين بشويه بشويه حتى تجمع لي العجين. العجين ديالي بعد ما جمعته غادي نوزنه هو الاول. عطاني كيلو، عطاني تقريبا 976 978. غادي نقسموه على جوج، نقسم على جوج. معنا غادي ناخذ 500 غرام، اللي غادي نزيد عليها نكهه البيستاش. وهادو غادي ندير 250 نص غادي نخليه بيض. 250 هانتوما كما كتشوفوا، 250. واحد غادي نزيد عليه بودره الكاكاو، واحد غادي نخليه بيض، وهذا الكبير غادي نزيد عليه نكهه البيستاش. هذه هي النتيجه النهائيه ديالهم بعد ما ضفت لهم النكهات. هذه عجينه البيستاش، ها عندنا جوج، وعندي عجينه اللي درت عليها بودره الكاكاو، وهذا العجين الابيض اللي بقى لنا غير بالنسبه ديال الفاني. بمعنى غادي نخدموا بيستاش فاني، وغنخدموا واحد خضر واحد بودره الكاكاو. انا غادي نخدم بالديب هذا، مي هذا غادي نلوي عليه واحد الفيلم اليمونتير ونخليه شويه في الثلاجه يرتاح بين المساليد الاخرين، لان شحال ما كانت العجينه بارده شحال ما كان احسن. غادي نرشوا الطبله ديالنا بشويه ديال الطحين
ونبداو نطلقوه. من الاحسن العجاين بجوج نطلقوهم هما الاولى عاد نبداو نخدموا الفقاس. كما كتشوفوا انا طلقت العجين هنايا نتاع بنكهه البيستاش، والعجين الابيض ها هو عندي واجد هنايا حتى هو مطلق. خصنا نطلقوهم قبل، ما يمكنش غادي نخدموا هذا وعاد نوليو نطلقوه. غادي ندهنوا بشويه ديال بيض البيض، ندهن مزيان، ندهن العجين كله. ونرش بالفواكه الجافه اللي عندي. انا بديت بيستاش هنايا، غادي نرش باللوز. حاولوا حتى دوك الجنيبات نرشوهم حتى هما مزيان باش ملي نقطعوا الفقاس يجينا متساوي، يجينا كيف كيف، ماشي واحد فيه بزاف وواحد فيه شويه. وندير داك المشماش اليابس ديالي هنايا طريفات صغيورين شويه منه. عندي هنا انا واحد الساشيه نتاع الفاني حتى هي غادي نرشها مزيان، نرش على الفقاس ديالي. ونحاول واحد شويه نثبت بيدي هاد الفواكه الجافه. نسيت انا هاد الجنيبات ما رشيتهمش مزيان، نثبت غير شويه بيدي. غادي نهز هاد البيض واحد القطرات نبقى نرش عليه، لان مازال غادي نحط عليه العجين الابيض، وحنا بغينا هاد العجين باش نثبتوه من فوق الفواكه الجافه ويجينا ثابت. هانتوما بحال هادشي. وغادي ناخذ العجين الابيض ديالي ونديرو على العجينه الخضراء. انا الا شتيو بانني رققت العجين بزاف لان كاينين جوج تاع الانواع د العجين، علي كاين واحد من فوق واحد، ما يمكنناش غادي نديروهم غلاضين، ما غيجيش الفقاس مزيان بهذا الشكل. وغادي نحاول نثبت العجين الابيض على العجين الاخضر بحال هكا. ونعاود نفس العمليه تاع هذا العجين الابيض. غادي ندهنوه بالبيض البيض وغنرش عليه الفواكه الجافه والفاني. عاد غادي نوليو نلويو بحال شي حربول، بحال الفقاس البلدي، بحال اللي كنديروا الفقاس والسلام بحال هكا. غادي ندهن بالبيض البيض. بالنسبه للفران غادي نبديو بواحد الحراره بطيئه جدا، ما غاديش نشعلو يانا حتى نوجد هاد الحراره تاع الفقاس. عاد غادي نشعل الفران ديالي، انا نسخنو على بين 140 150 دوغري. غادي ندخل لاطا للفران ونخليه، ماشي الغرض ديالنا ان الفقاس يطيب ويتحمر، حنا بغينا غير يشد راسو، لان مازال غادي نقطعوه وغادي نحمروه على جوج جهات. بمعنى غادي نخليه 140 150 دوغري، بين 140 150 على حسب الحراره ديال الفرن ديالكم، ونخليه واحد 20 بين 20 و 25 دقيقه. ملي غادي نخرجو غادي نغطيه بواحد المنديل وبواحد البلاستيكه باش يرجع عليه داك الصهد ديالو، وباش ملي نبغي نقطعو ما يتفرتليش. نخليه يبات ليله كامله، ولا غدا ليه عاد نقطعو بواحد السكين اللي هو ماضي بزاف، وعاد نحمرو في الفران على جوج جهات. انا ساليت هنايا الفواكه الجافه ديالي كلشي ما بقى لي حتى حاجه. وغادي ناخذ داكشي اللي بقى لي نتاع الفاني بهذا الشكل، وغادي نثبت بيدي نفس العمليه اللي درت في الاول. وناخذ شويه ندهن بشويه ديال البيض البيض، لان بغيت بلاتي منين نلويو الفقاس يتثبت لنا بهذا البيض البيض، هو اللي كيخليه يتثبت ويشد راسو مزيان. ولكن بلاتي منين غادي نلويو خصنا نلويو بليونه جدا، لان العجينه عندنا رقيقه بزاف. فوالا نزيد شويه في الوسط ونبداو كنلويو غير بشويه، كنبدي غير من الجنيبات بحال هكا، كنلوي الجنيبات وانا كنلوي غير بليونه جدا، غير بشويه لان داك ما تبتش انا هاد الفواكه. ونبداو نلويو لان عندنا عامر بزاف، هاد العجينه عامره بزاف، وشحال ما سعفناها شحال ما كانت النتيجه احسن. غير بشويه وانا كندفع، غير بشويه وانا كنثبت مزيان، حتى كنوصل للنهايه نتاعو ونثبتو مزيان هكا على نفسو. الا لاحظتوا العجينه انا هي تحلت لي هنايا، ولكن سي نورمال لان العجينه درتها رقيقه بزاف، ماشي مشكل. غادي نجر الفقاس ديالي لهنا، غادي نولي نزيد ندهنو بشويه ديال البيض ونلويه في لي زاموندي فيلي.
بالنسبه لي زاموندي فيلي كيبقاو اختياريين، يقدروا تستغناو عليهم، يقدروا تعوضوهم بلي زاموند كونكاسي. انا غندير بحال هكا ونبدا نلوي في الفقاص ديالي، نبدا نلوي هكا حتى يتبت لي مزيان. بهذا الشكل. الا لاحظتوا شوفوا هنايا المنظر ديالو كي كيجي عجينه بيضاء وعجينه خضراء وبيناتهم الفواكه الجافه. انا عندي هنايا الخلاطه ديال واجده غادي نحطو فيها وندخلو الفران. عاد نشعل الفران، ندخلو كيف ما قلنا على 140 بين 140 150 دوغري. الفقاس بعد ما خرجته من الفران خليته يرتاح واحد 6 ديال السوايع، مغطيه بواحد المنديل وبلاستيكه. دابا هاني كنقطعو، كيجي الشكل النهائي ديالو على هذا الشكل. شفتوا كتبان لكم العجينه البيضاء والعجينه الخضراء وفوسطهم داك الفواكه الجافه، كيجي المنظر ديالو رائع في الحقيقه وحتى المذاق. دابا غادي ندخلو الفران مسخن على 180 دوغري وغادي نخليه يتحمر على 2 ديال الجهات. الفقاس ديالي بعد ما خرجته من الفران كانت هذه النتيجه النهائيه ديالو. غنوريكم هنايا كيجيو دوك الالوان، كتجي واحد المنظر زوين ديالهم، وكيجيو دوك الفواكه الجافه في وسطهم، شويه داك اللوز داك المشماش. نوريكم واحد اخر هنايا داك البيستاش، كيجي المنظر ديالو رائع وحتى المذاق كيجي اروع. انا استفتكم هنايا هذه هي النتيجه النهائيه ديالو. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها. ما نساوش ديروا جيم لا فيديو وتشاركوا معايا في القناه ديالي على اليوتيوب كويزين ماما حنان. ولا بغيتوا مزيد من الوصفات الحلوين والمالحين شاركوا معايا في الصفحه ديالي على الفيسبوك كويزين ماما حنان وبصحه وراحه.